ما بين النفق ده والنفق ده حوالي دقيقتين 3. كل اللي هتعمله ان انت هتنزل من على السلم، هتمشي في طرقه شبه صاله بيتكو كده، هتطلع من السلم الناحيه التانيه، وصلت بالسلامه. بس كسلك بيوصلك ان انت عايز تختصر الوقت ده كله في نص دقيقه. بس اللي مش واصله لك، هات كده معايا طريق البحر، ارجع تاني. جاي معاك ان انا هعدي السكه هخطفها واجي، بس هي في الحقيقه كالاتي: ادي حاره 2 3 4 5 و5 زيهم الناحيه التانيه. الاولى عدت بسلامه الله، التانيه بدعوات امك، التالته بعمل صالح انت كنت عامله، الرابعه بايلك. هل انت متوقع ان الخمسه الباقيين برضك هيعدوا معاك كده؟ انت لو ميسي وداخل عليك 10 لعيبه برضك ممكن يهنك في النص، ممكن تتقطع منه، ما بالك انت بني ادم داخل على 10 عربيات وبتجازف بحياتك وبتجازف بروحك وبتجازف باهلك اللي قاعدين في البيت وقهرتهم، بمراتك وعيالك اللي مستنينك ترجع لهم بالسلامه. كل ده بسبب ان انت متاخر على ايه في الدنيا يستاهل ان انت تلعب بحياتك قمار ووارد ان انت تخسرها؟ انا كل لما باجي اقف هنا اهو واجي اجري، يتهيألي ان انا وانا في النص هتزحلق، يتهيألي ان انا رجلها هتشد عليا، يتهيألي ان انا لو خدتها جري هلمح هنا وهاجي الناحيه التانيه هتصدم فجأه مره واحده. وارد في ال10 حارات دولت شخص متهور جاي بيجري على سرعه جنونيه، رجلك ما تجيبكش وتخونك فجأه تلاقيه في وشك، ولا هو يبقى جاي مش على سرعه وانت اللي ماشي بالراحه عشان انت متهيألك ان البحر ده خلاص انت طالما عديت اول حاره انت وصلت بسلامه الله، فجأه بيلاقيك في وشه. انت مش مستوعب اساسا نظره السواق اللي جاي وجنبه عربيه وانت ورا العربيه الاولانيه دي من ناحيه الرصيف، والسواق الاولاني ده مثلا بينزل راكب ولا حاجه وانت عديت من قدام منه، فجاه السواق التاني ده فوجئ بيك. هو لو ساحر مش هيعرف يفرمل، لو ساحر مش هيعرف يكسر عجله ويضحي بالارواح اللي معاه عشان خاطر روحك انت فجاه بتحطه قدام الامر الواقع. اعمل ايه انا؟ مش بيعرف يتصرف. انت مش متهيألك كل اللي انا بقوله لك ده لو في مخيلتك عمرك ما هتجازف المجازفه دي. في 1000 سيناريو انت لو حطيته في دماغك هتترعب ان انت تعدي سكه زي دي ولا اي سكه. ادي نفق 2 3 4 5 6 والنفقين اللي ما بينهم مسافه بعيده في ما بينهم اشاره. الكام ثانيه دولت انت ممكن زي ما بتحب تنزل استوريهات على البحر وانا في اسكندريه وتتمشى شويه كده زي ما انا بتمشى كده اهو وتشم شويه هوا، خلاص انت عديت السكه. لكن ان انت تسيب كل الدنيا دي كلها وتقف كده للبحر، السلام عليكم معلش، طب انت بترفع السلام لمين؟ مفيش حد هيرد عليك السلام هنا. بالنسبه بقى لاخواتنا المصيفين اللي هم جايين عشان يتبسطوا ويتفسحوا ويستمتعوا باسكندريه، اهلا بيكم في بلدكم الثانيه. كل اللي عايز اوصله لكم بالله عليكم خافوا على نفسكم وعلى اهاليكم وعلى عيالكم الصغيرين. ده عندنا هنا في اسكندريه اسمه نفق، معمول عشان ان انت بعد ما تاخد فسحتك سواء على الخط ده او على الخط ده ان انت تعدي منه ترجع لاهلك سالم غانم، اتبسطت اتفسحت خرجت، روح بقى ونزل استريهاتك وعيش حياتك. اوعى برضك تنزلها وانت بتتفسح هنا. بالنسبه بقى لاخواتنا اللي هم بينزلوا يفولوا التانك عشان يطيروه في الجو على البحر هنا اهو، بالله عليك خلي بالك من الغرز اللي انت بتاخدها عشان انت ما بتبقاش في دماغك السيناريوهات زي ما الشيطان مهيئها لك. انت فجأة بتلاقي مشهد النهاية والتتر نزل، انت بتبقى ماشي تلاقي واحد هدف عايز تخلع منه بغرزة، طب ده هدى ليه؟ فجأة جات له مكالمة عصبته فوقف عشان يرد عليها، ولا وقف عشان يردد الأذان، ولا وقف عشان يعمل ايه؟ ما هو وقف عشان في حاجة خلته يقف. فانت بتطلع بتلاقي فجأة قدام منك اللي انت ما بتعرفش تقف عشان تفاديه. خد بالك عشان وانت بتغرز في واحده ما بتجيبكش بترازي فيها غيرك طالع ياكل عيش. بالله عليكم لا تاخدوا بالكم من الناس اللي على قد حالها اللي جايبه موتوسيكل يوصلها من الشغل للبيت، يا اما من البيت لعند حماتها لايا يكن يقضوا بيه مشوارهم، لان ده بيبقى راجل حاطط عيله قدام منه، حاطط مراته ورا منه، ماشي في حارته زي ما هو كافي خيره وشره، فجأة بيلاقي اللي بيكسر عليه وهو مش عارف يوازن نفسه ومش عارف يشيل المكنة بسبب ان انت ملت عليه، فهو عايز يخلع منك مش عارف. ده اصعب مشهد واقصى مشهد انا بشوفه هنا على البحر. اخيرا بقى هختم كلامي ليا قبل اخواتي، لما ربنا يكرمك ويديك فلوس تشتري بيها عربية اللي كانت عربية احلامك، والمفروض ان انت دلوقتي دي نعمة المفروض ان انت تستخدمها في الصح، بالله عليك اوعى تشغل اغاني ولا مهرجانات وانت سايق. اقسم بالله بيركب على كتافك شيطان لو انت مصلي ال5 فروض في الجامع ولسه قافل المصحف في البيت
ونازل قايل الاذكار وبسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوه الا بالله ودعوات امك. مسافه ما بتشتغل المهرجانات وبتشوف الناس بتجري حوالين منك اقسم بالله بتبقى فاست اند فيريوس، بتبقى في شعننه ان انت اول ما هتوصل لو انت جاي من المنظره لو هتوصل بحري هتقف هتلاقي وزير الشباب والرياضه بيكرمك، مفيش تكريم والله العظيم، دي شياطين واقفه على كتافك بتلعب في دماغك عشان تفضل تجري ما بين الناس ومش عارف ايه، وتلاقي الادرينالين عالي وانت في حاله دلوقتي مفيش حد هيقدر يسيطر عليك. عارف ايه الحل؟ ان انت تقفل التسجيل، هتلاقي نفسك ماشي في حارتك حسيت ان ايه ده الحياه فعلا، ايه اللي انا كنت فيه ده، مش دي الحياه اللي انا كنت عايزها. انا عايز اوصل بيتي في سلامه الله، اشوف اهلي اطمن عليهم يطمنوا عليا وانام واصحى تاني يوم اشوف ورايا ايه. يا رب اكون قلت كل اللي ينفع يتقال واللي كنت عايز اقوله من زمن الزمن. ربنا يحفظني ويحفظكم ويحفظ اهالينا ويسترها علينا يا رب.